اروح خويا العزيز نعطي لك défaut تلقاه في اليوتيوب، لا فيسبوك، لا تيك توك، لا حتى بلاصة. راه نعطيه لك باطل، ادعي لي غير دعوه الخير. كيفاش تعرف est-ce que في عندك ال défaut هذا في السيارة هذه ولا ما عندكش؟ سواء اكسنت ان سي سي ار دي ولا كيما رانا في السيارة هذه ايفان، هذه ايفان 2020 فيها موتور ديازل. السيارة هذه المشكل تاعها كيما ال capteur point mort اللي درنا لكم غير كيما فيديو عليه، دير deuxième تبدا تصوتي طوموبيل. هذه باش زايدة على ال capteur point mort، تلقى السيارة هذه تتغم، وكي تتغم تولي شغل tirage ما فيهاش، mémoire تاعها تقعد تحسب في واحد ال capteur اللي راح نوريه لكم. كاين ناس بزاف ممكن ما يتولوش les supports تاوعو، تقدر presque تقول كاع تقطعوا له parce que ال moteur يبدا يخبط direct. الحاجة الاولى باش تعرف est-ce que عندك ال défaut تاع ال capteur هذا ولا ما عندكش، انك تدخل direct تروح للمفتاح. هذه السيارات ينوضوا ب l'embrayage، كون ما تومبريش ما تنوضش السيارة. هذه السيارة راهي تنوض بلا embrayage، صح؟ بسم الله، شوف معايا، هاي لك. تعرف سواء عندك ال défaut سيها سواء اكسنت ولا ايفان، هذو ال boîte manuelle اللي ينوض ب l'embrayage. حنا راهي السيارة هذه راهي تنوض بلا embrayage. انا ما كي جاب لي السيارة هذه غير حطيت المفتاح، قال لي واش يدير، حطيت المفتاح عرفت ال défaut direct. صح، تروح les pédales لهنا. كيفاش يصرى ال défaut هذا؟ كي تعود تومبريي حتى لهنا، كي تومبريي كاين اللي حاشاكم ترزلق رجلو لهنا يقيس ال capteur هذا. شوفوا وين لقيتو مكروشي، شوف هاوليك، هاني طلقتوها او كان مكروشي لهنا. السنة هذه هبطت على هذه، هذا كروشالو هنا ما تولهلوش. هاي اللي دوك نعاود نرجعو لبلاصتو كيما راه، نسيو السيارة نشوفوها est-ce que تنوض ولا ما تنوضش. بسم الله، هاي لك السيارة ماهيش تنوض. شوف كي تومبري، هاي ناض السيارة. بربي ان شاء الله مبروك على مولاها. اللي حبيت برك نبارطاجي معكم المعلومة هذه، وحبيت نزيد حاجة لخوتنا العزاز. الشغل اللي راهو في قلبي حبيت نقولوا هذه مده. على كل حال رانا في الجزائر خوتنا العزاز، هذه الجزائر بلادنا ونحبوها ورانا راضيين بالشيء اللي رانا عايشين والحمد لله يا ربي. حبيت نزيد نوضح حاجة برك خوتنا العزاز. شفت كي تروح ال mécanicien من غير لهنا l'atelier تاعنا ويقول لك ما تروحش عند زاكي، نعطي لك déjà la cause علاه يقول لك ما تروحش عند زاكي. اللي يقول لك ما تديهاش عند زاكي دير في بالك بلي راح تكشف. الانسان اللي يكون موش مداير حتى حاجة يقول لك روح وين حبيت. حاجة واحدة اخرى خوتنا العزاز، الناس بزاف على بالك يجيو ليا يقولوا لي رانا هضرنا في التليفون مع واحد يقول لي l'atelier تاع زاكي، واحد يقول لي راهي في سطيف، واحد يقول لي راهي في البرج، واحد يقول لي راهي في المفيد. l'atelier تاعنا باينة خوتنا العزاز، راهي في الجمهورية كاليتوس. لازم تلقى les logos هذو اللي راهم يبانوا لكم في زوج، سواء هذا ولا هذا، deux ateliers متقابلين. parce que الناس بزاف يجي يقولوا هضرت في التليفون مع واحد وقال لي l'atelier تاع زاكي. حنا باش ما تروحش الناس faux piste، الحمد لله هذا توفيق من الله عز وجل. وانا هذو les astuces كامل اللي راني نمد فيهم لخوتنا باش نديو غير دعوه الخير، ما نحوسوا على حتى حاجة واحدة اخرى. الدنيا فانيه خوتنا العزاز وكل حاجة ومكتوبه. ال défaut الا ما عطيتولكش اليوم تقدر تلقاه في بلاصة واحدة اخرى. كيما نقولوا احنا نبادروا باش نمدوا معلومة للناس باش ما تروحش تخسر دراهمها، parce que رانا نخدموا في الاختصاص تاع كيا هونداي و même temps نديو في دعوه الخير. هذا واش كاين، وربي يهدينا ويهديكم ان شاء الله، والسلام عليكم.